الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الملك الجبار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الكريم الستار، لا إله إلا الله الكبير المتعال، لا إله إلا الله خالق الليل والنهار، لا إله إلا الله المعبود بكل مكان، لا إله إلا الله المذكور بكل لسان، لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان، لا إله إلا الله كل يوم هو في شان، لا إله إلا الله إيمانا بالله، لا إله إلا الله أمانا من الله، لا إله إلا الله أمانة من عند الله، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، لا إله إلا الله حقا حقا، لا إله إلا الله إيمانا وصدقا، لا إله إلا الله تعبدا ورقا، لا إله إلا الله تلطفا ورفقا، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق اليقين، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا الله أكرم الأكرمين، لا إله إلا الله أرحم الراحمين، لا إله إلا الله حبيب التوابين، لا إله إلا الله راحم المساكين، لا إله إلا الله هادي المضلين، لا إله إلا الله دليل الحائرين، لا إله إلا الله دليل المتحيرين، لا إله إلا الله أمان الخائفين، لا إله إلا الله غياث المستغيثين، لا إله إلا الله خير الناصرين، لا إله إلا الله خير الحافظين، لا إله إلا الله خير الوارثين، لا إله إلا الله خير الحاكمين، لا إله إلا الله خير الرازقين، لا إله إلا الله خير الفاتحين، لا إله إلا الله خير الغافرين، لا إله إلا الله خير الراحمين، لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، لا شيء قبله ولا شيء بعده، لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد كلماته،
لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية، ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، وإليه المصير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا راد لما قضيت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، سبحان ربي العلي الأعلى الكريم الوهاب، يا وهاب. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، سبحانك ما عرفناك حق معرفتك، سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك، سبحانك ما شكرناك حق شكرك. سبحان الله الأزلي الأزل، سبحان الله الأبدي الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله رافع السماوات بغير عمد، سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله الملك القدوس، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والجلال والجمال والكمال والبقاء والثناء والضياء والآلاء والنعماء والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت الملك الحق الذي لا إله إلا أنت، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ملك يا قدوس يا سلام، يا مؤمن يا مهيمن، يا عزيز يا جبار، يا متكبر يا خالق، يا بارئ يا مصور، يا غفار يا قهار، يا وهاب يا رزاق، يا فتاح يا عليم، يا قابض يا باسط، يا خافض يا رافع، يا معز يا مذل، يا سميع يا بصير، يا حكم يا عدل، يا لطيف يا خبير، يا حليم يا عظيم، يا غفور يا شكور، يا علي يا كبير، يا حفيظ يا مقيت، يا حسيب يا جليل، يا كريم يا رقيب، يا مجيب، يا واسع يا حكيم، يا ودود يا مجيد، يا باعث يا شهيد، يا حق يا وكيل، يا قوي يا متين، يا ولي يا حميد، يا محصي يا مبدئ يا معيد، يا محيي يا مميت، يا حي يا قيوم، يا واجد يا ماجد، يا واحد يا أحد يا صمد، يا قادر يا مقتدر، يا مقدم يا مؤخر، يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا والي يا متعالي، يا بر يا تواب، يا منعم يا منتقم، يا عفو يا رؤوف، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب يا مقسط، يا جامع يا غني، يا مغني يا معطي، يا مانع يا ضار يا نافع، يا نور يا هادي، يا بديع يا باقي، يا وارث يا رشيد، يا صبور يا صادق، يا ستار، يا من تقدست عن الأشباه ذاته وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاته،
يا من دلت على وحدانيته آياته وشهدت بربوبيته مصنوعاته، واحد لا من قلة وموجود لا من علة، يا من هو بالبر معروف وبالإحسان موصوف، معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية، أول قديم بلا ابتداء وآخر كريم بلا انتهاء. وغفر الذنوب المذنبين كرما وحلما، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم يا دائما بلا فناء، ويا قائما بلا زوال، ويا مدبرا بلا وزير، سهل علينا وعلى والدينا كل عسير. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك وعظم شانك، ولا إله غيرك. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته، ألا إلى الله تصير الأمور. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. حسبنا الله وكفى.